السلام عليكم. في الفيديو هذايا باش نوريكم الفارياسيون دون سويت. دونك كل سويت كيفاش نمونطريوها اللي هي كرواسونت ولا ديكرواسونت ولا كونستانت. باهي لهنا باش نبدا نخدمو عندنا 3 ميثود. on a 3 ميثود للخدمه. باهي الميثود الاولانيه نمشي نعمل بالديفيرونس. دونك نعمل un plus 1 moins un. un plus 1 moins un تنجم تجينا ثلاثه حاجات 3 كا هذا، يا اما strictement positif يا اما égal à 0 يا اما strictement négatif. كان تجيني strictement positif دونك شنو نقول un est croissante. دونك نعمل un plus 1 moins un تجيني strictement positif دونك un elle est croissante. كان تجيني égal à 0 نقول un est constante. وكان تجيني strictement négatif نقول un est décroissante. باهي لهنا عندي رمارك. لهنا كي تبدا عندي راسين سي هنا راسين. par exemple مثلا نعطيني un plus 1 est égal à racine مثلا 2 racine de 2 un moins 3 par exemple هكايا. شنو نعملوا في الحاله هذيا؟ خاطر كان باش نخدموا طول un plus 1 moins un ماش باش نجم توصلنا لهنا بوزيتيف. شنو نخدم لهنا؟ نمشي نخدم نولي نعمل un plus 1 au carré moins un au carré. بالعاني باش نحي الراسين هذيك. دونك ومن بعد كيف كان بوزيتيف دونك un كرواسونت كان ديفيرونس هذا بوزيتيف دونك تعطينا un كرواسونت كان ايغال 0 كونستانت وكان ستريكتومون نيجاتيف دونك ديكرواسونت. والا عندنا طريقه اخرى نضربوا في الكونجوغي. معناتها كي تجيني هكايا مثلا un plus 1 اللي هي غاسين moins un نمشي نضرب في الكونجوغي نتاعها الفوق واللوطه تو تتنحى لي المشكله نتاع الراسين هذيك ونجم نطلع السيني فاسيلمون. نتعداو دونك لو دوزيام ميثود كي يبداو تو لي تيرم الكل نتاعنا نون نول اي دو ميم سين. دو ميم سيني معناتها لي تيرم الكل يا اما يكونوا الكل بوزيتيف يا اما الكل يكونوا الكل نيجاتيف. دونك كي تبدا كلهم بوزيتيف عندنا خدمه وكي يبداو كلهم نيجاتيف عندنا خدمه اخرى. باهي في الميثود هذايا مش باش نستعملوا ديفيرونس un plus 1 moins un كما الميثود الاولى، لان باش نعملوا un plus 1 sur un باش نقسموا لهنا على بعضهم. باهي كي نعملوا un plus 1 sur un اما الكلهم قلنا دو ميم سيني ناخذوا باغ اكزومبل هنا كلهم بوزيتيف. دونك كيف لهنا عندنا 3 كا. لهنا معاملنا نحن قارنا معناتها un plus 1 moins un بالزيرو. لهنا كي نقسموا نقارنوا بال1 دونك يا supérieur strictement à 1 يا égal à 1 يا inférieur strictement à 1. تبدا supérieur strictement à 1 دونك نقولوا un est croissante. ولهنا نقولوا un est constante. ولهنا نقولوا un est décroissante. باهي تقول انت علاش انا نقعد نشوف في برشا ميثودات وقت اللي انا ميثود واحده تنجم توصلني؟ ليه ساعات الميثود هذا يتوصل خير من هذاك. تبدا عندي بويسونس باغ اكزومبل ولا حاجه تولي هذيا خدمتها خير من الاخرى. باهي نتعداو للدوزيام كال في الميثود هذايا. باهي تو كي ناخذوا un plus 1 sur un وتبدا كل واحده فيهم نيجاتيف. دونك كيف عندنا 3 كا كيف باش نقارنوا بال1 دونك supérieur à 1 égal à 1 inférieur strictement à 1. دونك لهنا تبدا supérieur strictement à 1 ما نقولش un croissante، لهنا تولي un décroissante. un est décroissante. ولهنا نقولوا un est constante. ولهنا un est croissante. دونك ردوا بالنا مليح باهي و troisième ميثود نستعملوا ان ريزونمون بار ريكورونس اللي نحن ديجا وريت لكم في الفيديو اللي قبل هذا.
دونك نجمو نستعملو ريزونمون بار ريكورونس باش نطلعو عليه هيك كرواسونت ولا ديكرواسونت. باهي كيفاش نستعملو ريزونمون بار ريكورونس؟ بار اكزومبل انا باش قالي مونطري كو يو ان اي كرواسونت، انا باش نمونطري اللي يو ان كرواسونت. باهي هذايا فاصل الفلاش هذايا ما نستعملوهاش في الكوبي نتاعنا، ديما نكتبو كامله يا كرواسونت يا ديكرواسونت يا كونستانت. باهي دونك يو ان كرواسونت انا لازمني دونك نمونطري اللي قلنا مثلا ناخذ الميثود الاولى يو ان بلس 1 موان يو ان لازم نوراها ستريكتومون بوزيتيف. دونك يو ان بلس 1 لازم نوراها سوبيريور ستريكتومون ا يو ان. كيفاش نستعملها هذا بالريكورونس؟ كيف ما وريتكم الميثود تاع الريكورونس ناخذ مثلا البريمير ايتاب بور ان ايكال 0 اذا كان معناتها بور توت ان ابارتونون ا ان. باهي بور توت ان ابارتونون ا ان باش نمونطري هذا بور ان ايكال 0 لازم نوري اللي باش يعطيني هو يو ان اكبر من يو 0 ومن بعد اون سوبوز اللي يو ان بلس 1 اللي يو ان بلس 1 supérieur strictement à UN. En bas, montrons que ناخذ الترم اللي بعده اللي هو لازم نمونطري اللي UN plus 2 supérieur strictement à UN plus 1. il suffit مونطريت انا الثالثه هذايا دونك راهي السوبوزيسيون تاعي صحيحه. باهي عندي لهنا توا رومارك عندي ميثود اخرى هذايا ما ذكرتهاش من الاول. علاش؟ خاطر ما تجيش الاكثر الباكيت الكل، معناتها الحكايه هذايا ما تجيش الباكيت الكل، وانا الفيديو هذايا عاملوا لي سيكسيون الكل. باهي مثلا تجيني عندي يو ان est égal à f de n والf est une fonction f fonction définie sur 0 plus l'infini. Donc là la variation تاع un تبع variation تاع fonction f. Donc تبدا عندنا si f est croissante alors un est croissante. Donc تولي démontrer l'étude fonction si f est décroissante alors un est décroissante. Donc تبدا f est constante alors un est constante. واضحه ظهري الحكايه. هكا كملنا الفيديو نتاعنا، نتعداو الفيديو اللي بعده. السلام عليكم.